أهلا وسهلا بيكم في ريفيو جديد النهاردة من محافظة السويس. ازيكم عاملين ايه؟ أنا محمد محسن، وطبعا زي ما انتم عارفين أنا دايما بحب أعمل ريفيوهات عن الحاجات الغير مألوفة. النهاردة جات لي دعوة جميلة من شاب جميل من المحافظة عندنا، اسمه عبد الله جاد. عبد الله جاد مغترب من محافظة قنا، جه قاعد في السويس علشان عنده حلم، وعمل قبل كده يعني كذا ابتكار وطور في كذا مكنة. والنهاردة المكنة اللي موجودة معانا مكنة بتطحن السمسم وبتنزله طحينة. وهنا عبد الله كان بيشرح على المكنة وبيعدل حاجات فيها. وزي ما انتم شايفين السمسم بيتحط من فوق، بينزل اهو زي ما انتم شايفين تقريبا يعني ببطء، بينزل على تحت، بيبتدي ان هو يطحن. آه، اهو زي ما انتم شايفين بينزل يعني هو ببطء شوية عشان هو حاطط يعني ايه، حاجات بسيطة. وزي ما انتم شايفين هنا عبد الله كان بيشرح ازاي هو بدأ يعمل المكنة، وطريقة صنع المكنة، وطريقة الشغل على المكنة. أسيبكم هنا بقى مع عبد الله يشرح لكم المكنة. بقدر اتحكم في الموتور اللي انا احطه. ممكن احط موتور كبير، احط موتور صغير، احط موتور تركي، احط موتور الماني. طبعا المكنه اللي فيها حاليا موتور الماني، لان هو افضل موتور بيستحمل الجهد فترات طويله والشغل يا عم حاجه.